عسلامة الناس الكل مرة أخرى. دونك كيف ما قلنا كملنا تيوريك لي شين دو كاركتير، وتوا باش نشوفو اون براتيك في اكزرسيس كيفاش نجمو نطبقو لي فونكسيون بريديفيني هاذوما وكيفاش نجمو نستفادو منهم. دونك هوني عندي اكزرسيس سامبل على الآخر. Écrire un programme en JavaScript permettant de saisir le nom et le prénom d'un utilisateur, puis les afficher en remplaçant le premier lettre de nom et de prénom en majuscule. Ben. Donc l'exemple متاعي nom شهاب prénom زويري. Le programme يولي يفيشي شهاب زويري mais C en majuscule و Z en majuscule. دونك باش نبداو نمشيو بشويه بشويه. قال لي كري ان بروغرام اون جافا سكريبت. دونك نحضر السكريبت لانجويج جافا سكريبت نتاعي كالعاده permettant de saisir le nom et le prénom. donc permettant de saisir باش نقرا النون باش نقرا البرينوم من عند لوتيليزاتور. دونك نسمي فاريابل نون ونسمي فاريابل برينوم باش نقراه من عند لوتيليزاتور c'est-à-dire la fonction prompt. وباش نقول لوتيليزاتور saisir votre nom et prompt أخرى donc saisir votre prénom. donc c'est bon عملت السيزير نتاعي. puis قلنا les afficher en remplaçant le premier lettre de nom et de prénom en majuscule. donc حاجتي باش ناخذ أول lettre en majuscule نردها ونخلط لها بقية البرينون وكيف كيف زادة بالنسبة للنوم. دونك كيفاش تصير العملية هذيك؟ أول حاجة لازمني ناخذ أول كاركتير من نوع أول كاركتير من البرينوم. دونك باش نسمي سيان اللي هو كاركتير من النوع باش نسمي سي بي اللي هو الكاركتير من البرينوم. قلنا كيفاش ناخذو دونك كاركتير لازمني نعطي لانديس اللي حاجتي بيه وناخذ الكاركتير. دونك اللي هي لا فونكسيون كاركتير ات بوزيشن نعطي انا البوزيشن اللي حاجتي بها ويعطيني هو الكاركتير. البوزيشن اللي حاجتي بها في الحالتين هي الحرف الاولاني واحنا قلنا شان دو كاركتير في الجافا سكريبت تبدا من الزيرو. دونك الجي يسوفي باش نكتب كاركتير في البوزيشن اللي انا حاجتي بها اللي هي لا بوزيشن زيرو وكيف كيف زاده بالنسبه للبرينوم. كان ثبتوا اللي نحكيو فيه صحيح ولا لا نجيو نعملو اليرت للسيان ونعمل اسباس وللسي بي مثلا باش نثبتو جوست اللي احنا قاعدين نخدمو بالصحيح. دونك اون اكتواليز لا باج هوني يقول لي سيزير فوتر نون نقول له هوني دونك زويري اوكي. سيزير فوتر برينون شهاب اوكي. يعطيني الزد ويعطيني السي. دونك عطاني اول حرف من نون واول حرف من البرينون. دونك سي بيان خذا النون والبرينون بالصحيح. توا قلنا حاجتنا بالنون والبرينون اون ماجوسكول. هذه فونكسيون ما كفانيش الوقت باش نوريها لكم هوني في الفيديو اللي قبل هذا. دونك باش نوريها لكم توا في الاكزرسيس ميسالش. سي لا فونكسيون تو لور كيس اللي هي تعطيني مينوسكول ولا فونكسيون تو upper case اللي هي ترد لي لي كاركتير مينوسكول ماجوسكول. دونك هذه تعطيني الماجوسكول وهذه تعطيني المينوسكول تو lower case و تو upper case. دونك انا لو نقولو سي ان ماج و سي بي ماج انا حاجتي باش نرد كل الكاركتير من لي كاركتير هذوكم ماجوسكول. دونك شنو نعمل؟ يسوفي دابلي الفاريابل نتاعنا سي ان ونزيدو لا فونكسيون اللي ترد كاركتير ولا شان دو كاركتير ماجوسكول اللي هي تو upper case. كيف كيف زاده في السي بي نزيدها تو upper case. نشوفو توا لي فونكسيون نتاعنا لي فاريابل نتاعنا كيفاش ولاو. نعمل انا اليرت جوست باش نثبت سي ان ماج كالعاده و سي بي ماج ونردو بين الماجيكول والمينوسكول. كي تكتب فاريابل اون ماجيكول بالطريقه هذيا الام تاعك ماجيكول لازم تكتبو هوني ماجيكول سينو الجافا سكريبت ما يعرفوش خاطر جافا سكريبت يفرق بين الماجيكول والمينوسكول يتسمى سنسيبل على كاس. دونك هوني نجربو كيف ما قلنا كالعادة دوني لو نون زويري دوني لو برينون شهاب وهاك عطاني الزد والسي اون ماجيكول. دونك سي بيان تو ابر كيس خدمة الخدمة المطلوبة منها. باهي مزال خاطر انا حاجتي كيف ما قلنا ببقية الاسم توا باش نربطو مع الحروف اللي انا تحصلت عليهم باش نربط بقية الاسم وبقية لقب
باش تمشي الأمور كيف ما مطلوب مني، خاطر مطلوب مني قلنا en remplaçant le premier lettre et du prénom et du nom ومن بعدها نفيشاهم كيف ما موجود في الاكزامبل نتاعو. دونك كيفاش تصير الحكاية هذيك الكونكاتيناسيون في الجافا سكريبت سهلة على الآخر. يسوفي دو دونك utiliser le plus. دونك احنا شنو حاجتي، نقولو انا حاجتي باش نسميه نون ماج اللي حاجتي بيه والبرينون اون ماجوسكول. النون اون ماجوسكول هو شنو؟ هو اول كاركتير من النون متاعي اون ماجوسكول اللي هو هذا اللي هو الجران سي في الاكزامبل بلوس، وباش نزيدو بقية النون متاعي بليتو هوني. دونك بقية النون متاعي اللي هو منين يبدا بقية النوم تاعي. دونك باش ناخو السوشين بقية النوم تاعي منين يبدا من الاش حتىكش لاخر الشين. دونك il suffit باش نقولو sub str. دونك هذا بالنسبة لي انا الكاركتير زيرو حاجتي باللي بعده بالضبط. دونك sub str de 1 وكيف كيف زادا. دونك copier coller في البرينون. لا ديفيرونس سي كو انا حاجتي بسي بي ماج وهوني باش نحطلو البرينون سابستير، وهكايا نورمالمون نكون تحصلت على النون ماجوسكول والبرينون اون ماجوسكول. نجربو. دونك عندي النون اون ماجوسكول سي بون نورمالمون حاضر، والبرينون اون ماجوسكول حاضر. خديت اول حرف من اسم الاسم واول حرف بلوتو اول حرف من اللقب واول حرف من الاسم وربطتهم مع بقية الاسم واللقب. نجربو. دونك باش نقولو هوني نون هو زويغي والاسم هو شهاب. فوالا دونك يعطيني المطلوب مني اللي هو اول حرف سي بون في النون تاعي، وهذايا النون سابستير دو ان هو الباقي اللي هو عملو كوبيي وبالبلوس عملو كونكاتيناسيون مع الحرف اون ماجوسكول اللي باش نخليه لكم. دونك انا كوم اكزرسيس تنجمو تخدموه، وباش نخلي لكم الميل نتاعي في الديسكريبسيون اللي يحب يبعث لي ولا نصلح له ولا حاجه. هو باش نبدلو جوست في الاكزرسيس شويه باش نصعبو فيه، اللي هو ما عادش باش نخليوها دوني. دونك ان بروغرام en JavaScript permettant de saisir le nom et le prénom d'un utilisateur باش نردها le permet de saisir une chaîne qui donc représente le nom et le prénom d'un utilisateur séparés par un espace مثلا. وهكايا يولي l'utilisateur لازم يعمل. دونك لازم نقرأ له اسمه وقبه ببرومبت واحدة بركة، ما عادش بدو برومبت. دونك هكايا نكون عملت حطيت الفراز هذه وبيان l'instruction هذه en commentaire، بالتالي ما عادش يراها. ونولي نقول له saisir votre nom et prénom بالطريقة هذه. نولي نسمي هذه MP par exemple جوست باش نوريكم بركة. ويولي هوني نعطيه الاسم ونعطيه لقب هكايا، وهو يتصرف باش يعطيني الريزولتا اللي انا حاجتي به. دونك باش نخليكم الحكايه هذيا اكزرسيس تخدموه نتوما. بالطبيعه الصعب في الموضوع وين اللي انا توا ولا عندي شان دو كاركتير واحده. دونك لازمني ناخذ هذا وحده وهذايا وحده. كيف باش نعملها الحكايه هذيك؟ لازم نحدد البوزيسيون تاع الاسباس باش نعرف روحي منين كوبي من الشان بالضبط، وفيها اكثر خدمه الحكايه هذيا باش نخليها لكم اكزرسيس. دونك فوالا ميرسي. هذا كملنا هكا لي شان دو كاركتير، وان شاء الله المره الجايه نكملوا كالعاده دونك في اي تي مايند في السيري نتاع الجافا سكريبت. ميرسي اي على بروشين ان شاء الله.